شرف كبير، استقبلوا معي شيخ الشباب. شيخ الشباب هالمرة جاية وجايبته مليانة. استعد لبسها الماس من راسها لكعبشة. وعد الصبايا بالالماس والملايين. ايفونا في اموال، شوفي كيف بدك تزبطي الوضع. عن جد في الماس؟ اكيد في الماس. مبين مرتب وهيك يعني راسه كبير. انت عارف شو عم تعمل، انت منك هين. تترك هالضو مضوي وبتشوف وهي ربحانه. والمفاجأة مين من الصبايا خلى الضو؟ تخلوا الضو او رح تطفوه الكم. Take me out نقشة. بدك تلبسها الماس من فوق لتحت. اكيد. تتجوزني؟ الأحد 9:30 المساء على LBCI وال LDC.